لعشاق ال noisettes، جربوا لي الوصفة هذه متاع الكيك وشوفوا لي البنة، حاجة ولا أروع، تجيكم طرية وهشوشة. سجلوا عندكم الفيديو، ارجعوا لي برايكم. نستحقوا عظم، سكر أسمر، sachet سكر فانيليا. نخلطوهم لين السكر يتحل، نزيدو كعبة yaourt nature. نعاودو نخلطو لين يبيض الخليط، نزيدو تو البفريوة مرحية، وتلقاو المقادير الكل مكتوبة تحت الفيديو. نزيدو باكو خميرة، رشة ملح، نزيدو الفارينة، ومن المستحسن تكون مغربلة. نخلطو المكونات الكل مع بعضها لين يتجانس الخليط. نصبوه في ال moule متاع الكيك، يكون مدهون بالزبدة. نحطو شوية زبدة في وسط الكيك وندخلوه لل four يكون سخون. ودوب خرجتها من ال four وهي سخونة، زينتها ب crème à tartiner noisette وكعيبات noisettes concassées من الفوق، وانتم لكم حرية الاختيار في التزيين. وهكا الكيك متاعنا تكون حضرت. ما نحكي لكمش على الريحة الفاوحة، وكيف العادة نستنى تشجيعكم ورايكم في البنة.